أقوى من البوتوكس، فعال في القضاء على التجاعيد. صالح للجسم والبشرة ولجميع انواع التجاعيد، وفوق هادشي كامل كيبيض وكيرطب وزوين بزاف، ساهل ماهل. اجي نوريك كيفاش تصاوبيه. غادي نديرو كاس ديال الماء في شي طنجره، غادي نزيدو عليها معلقه ديال العسل، من الاحسن يكون عسل الليمون اولا العسل الحر، وغادي نزيدو عليه معلقه ديال بذور الكتان. من بعد ما نقيناها ومسحناها من الغبرة، غنضيفوا ليها معلقه ديال نشا الذرة او مايزينا، وغنجمعوا كلشي ونخلطوه مزيان في هذاك الكاس ديال الماء بطبيعة الحال اللي غيكون بارد. من بعد غنوضعوا كلشي فوق نار هادئة وغنبقاو نحركوا بشوية بشوية، والنار تكون هادئة البنات باش نستخلصوا هذاك الجيل ديال زريعه الكتان، وفي نفس الوقت هذيك النشا تقل لينا الخلطة ديالنا. غيبان لكم الوصفة تبدل لونها، حيدوها من فوق النار، ومن بعد غادي نصفيوها مزيان ونوضعوها في شي قريعه ديال الزاج اللي تكون معقمه. هاد الوصفة البنات كتستعمل كل يوم سواء على الجسم ولا على البشرة، لمدة ديال 10 دقائق فقط، ومن بعد كتغسلي. الا كنتي غتستعمليها فقط للبشره يستحسن انك تعبري بمعلقات صغار وديري نص كاس ديال الماء. كنتي غادي ديريها للجسم او لا اي منطقة اخرى فديري نفس الكمية اللي درت او ضعفي المقادير. بصحة وراحة.